السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الثانية بكالوريا على المسلك الدولي. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد البارتي اللي كاينة في الدرس ديال فونكسيون لوغاريتم، يعني بالضبط لوغاريتم نيبيريان، يعني ترمزوا ليه بالآلام. غادي نشوفوا دي فونكسيون اللي فيهم الآلام كيفاش نديرو ليهم لا ديريفي. لا ديريفي اللي تري امبورطون في لي بروبليم اللي تيتحطوا في الناسيونال، ميم لي بروبليم اللي تيكونوا في لي دوفوار. دونك كنعطي دي زيكزامبل، داكور، اي ميم طون نذكر بلي تكنيك او بيان الطرق اللي او القواعد اللي تنستعمل في لا ديريفي. نعطي هاد ليكزامبل، عندنا اف دو اكس ايكال ln دو اكس موان 1 sur x. دونك بغينا نديرو لا ديريفي ديال هادي f prime دو x كتساوي ln دو x moins 1 sur x لو تو بريم. لا ديريفي ديال ln x معروف خاصها تكون محفوظة، سي 1 sur x، و لا ديريفي ديال 1 sur x سي moins 1 sur x au carré، ومع هاد الموا تولي بلوس 1 sur x au carré. داكوغ، دونك سي تيرميني. هنايا الحاجة الوحيدة اللي نقدرو نديرو هنايا، إلا بغينا نديرو توحيد المقام راه تنديرو توحيد المقام، بغينا نخلوها كومسا نخلوها، مكاينش مشكل. غير هو في الغالب الا ما عرفتيش لو سين ديال هاد ليكسبريسيون من الاحسن دير توحيد المقام. انا نخليها كومسا. نمشي عاوتاني نعطي اكزومبل واحد اخر. الى عندنا مثلا فونكسيون دايره كومسا اف لي اكس ايكال 2 موان اكس ln دو اكس. بغيت ندير لا ديريفي ديال هاد الفونكسيون اف بريم دو اكس سي 2 موان اكس ln دو اكس. دونك هنا عندي سوستراكسيون، ديريفي ديال 2 سي زيرو، مي هنا شنو تيبان عندي؟ هنا تيبان عندي برودوي ديال دو فونكسيون. هنا راه عندي يو فوا في. كيفاش تندير لا ديريفي ديال يو فوا في؟ راه كندير يو بريم فوا في بلوس، و كنقلب هاد الديريفي تنقلبها تولي يو في بريم. داكوغ، وهنا تكون عندنا بلوس. اذا هنا يو راه هي اكس و في راه هي ln دو اكس. دونك بالنسبه ل 2 سي زيرو، وهاد الموا غادي نخليها ونفتح قوس. الديريفي ديال هادي شناهي؟ الديريفي ديال هادي راه هي الديريفي ديال اكس ln دو اكس بلوس اكس ديريفي ديال ln دو اكس. داكوغ، وكنسد هاد القوس هذا. موان شوف بقى على برا، موان ديريفي ديال اكس سي 1 و 1 فوا ln اكس غتبقى ليا سولمون ln دو اكس بلوس. هنا اش غتكون عندي؟ غتكون عندي اكس فوا 1 سور اكس، يعني الديريفي ديال ln هي 1 سور اكس. غتولي عندي موان ln دو اكس، اكس هادشي مع اكس غتبقى ليا بلوس 1. بغيت نخلي الامور بحال هكا نخليها، بغيت نحيد لي بارونتيز ونشونجي لي سين، غتولي عندي موان ln اكس موان 1. انا غادي نوقف غير هنايا. داكوغ، تري بيان. نعطي اكزومبل واحد اخر. ممكن تعطاني فونكسيون اف لي اكس كومسا، اف لي اكس ايكال اكس موان 2 سور ln دو اكس. هنا شنو تيبان ليا؟ تتبان ليا كاينه فراكسيون، دونك غنستعمل يو على في. داكوغ، دونك كيفاش تنديرو هنايا استيقاظ؟ اف بريم دو اكس ايكال اكس موان 2 بريم ايكال، دونك يو بريم فوا في موان يو في بريم على في او كار. هادي هي القاعده، هيا نذكر بها. يو على في لو تو بريم، كناخد هاد الاولى بريم فوا في موان، وكنقلب يو في بريم على هادي اللي كاينه لتحت او كاري. هادشي اللي غنطبق انا هنايا. دونك اكس موان 2 بريم فوا ln دو اكس موان اكس موان 2 فوا ln دو اكس بريم. علاش؟ على ln ديال اكس لو تو او كاري. غتبقى لي ln ديال اكس لو تو او كاري، نقدر نكتبها كومسا. هادي راه هي هادي. وهنا لا ديريف ديال اكس موان 2 سي 1 و 1 فوا ln اكس سي ln دو اكس. هنا لا ديريف ديال ln اكس سي 1 سور اكس. دونك اش تولي عندي؟ تولي عندي اكس موان 2 فوا 1 سور اكس. الى ضربنا الباص في الباص والمقام في المقام نقدر نكتبها كومسا اكس موان 2 سور اكس. داكوغ، ابخي نقدر نخلي هادشي بحال، نقدر ندير توحيد المقام. هنايا شنو يولي عندي؟ هنا ln ديال اكس او كاري، ولا وحدنا المقام تولي
غتولي x إلين x على x، دونك غتولي عندي x إلين x موان، وهاد الموان ملي ندير كسر واحد، لأنه هنا ندير كسر واحد، المقام واحد يكون هو x، غتولي عندي موان x بلوس دو. داكوغ. ابخي شنو اللي عندي؟ كسر مقسوم على واحد عدد. هنا نقدروا ندير واحد لا تكنيك، تكون عندي ا على بي لو تو على سي، هاد بي هبطها غير لتحت وضربها في سي. بي تقدر تكون اكسبرسيون، يعني نقدر ندير غير ا على بي فوا بي سي كوم سا. علاش؟ لانه الا خديتي هذا وضربتيه في لانفيرس ديال هذا تخرج لك على فان، تخرج لك هذا الريزولت. دونك باش ما نضيعش الوقت ندير هذا في لانفيرس ديال هذا واللي في الاخر تخرج لي هذه، نهبط غير هاد بي لتحت ونضربها في سي. هادشي اللي غندير هنا، هاد لو اكس نهبطو لتحت ونضربو في هذا، اش غتولي عندي؟ تولي عندي اكس لين دو اكس موان اكس بلوس دو. فهمتوا؟ هاد بلوس من جات راه غير الموان ملي تولي فوق الفراكسيون كتدخل على هادشي كامل، تتبدل الاشاره ديال هادشي كامل تولي موان اكس بلوس دو. تري بيان. دونك قلنا هاد اكس تهبط تضرب في هادي، وهادشي اللي كاين الفوق هنا تيبقى في بلاصتو. دونك تولي عندي اكس لين ديال اكس او كاري. هنا مبقاش عندي كي ندير تنبسط تنوقف هنايا. داكوغ. تري بيان. ناخدو اكزومبل واحد اخر. f de x égale x facteur 1 moins ln de x au carré. Très bien. f' de x شنو تساوي؟ هنا عندي برودوي u fois v، هادي u وهادي v. دونك حنا عارفين كيفاش تنحسبو الديريفي ديال برودوي بريم. دونك شنو يولي عندي؟ x prime fois 1 moins ln ديال x au carré plus x fois 1 moins ln ديال x au carré بريم. هادي بريم دونك واحد، دونك غتبقى لي واحد في هادشي، غتولي واحد ناقص ln ديال x au carré plus x. وهادي اللي درنا لها ديريفي، لا ديريفي ديال 1 سي زيرو، ولا ديريفي ديال موان لين اكس او كاري. هنا راه عندي واحد الفونكسيون اللي مكتوبه على هاد لا فورم يو على بويسونس ان. حنا تنعرفو نديرو لا ديريفي ديال يو على بويسونس ان، كنشد هاد الاس تنكتبو على السطر فوا يو بريم فوا يو على بويسونس ان موان زان. هاد عدد تنقص من واحد. دونك الى نطبق هنايا موان غادي نكتبها، دو غتكتب على السطر. داكوغ. هاد الموان هي فين دو غتكتب على السطر في لا ديريفي ديال ln دو اكس فوا ln ديال x على بويسونس 2 موان زان. 2 موان زان هي 1 هنا بلا ما تكتبو، خليها كوم سا. ابخي تولي عندي 1 موان ln ديال x او كاري بلوس x موان 2. هادي الديريف ديالها راه هي 1 على x، دونك تولي موان 2 فوا 1 سور x ln دو x. داكوغ. واحد ناقص ln ديال x او كاري بلوس x فوا هادي اللي حسبناها راه هي موان 2 سور x ln دو x. ابخي هاد x غتمشي مع هاد x، شنو غتبقى ليا؟ 1 موان ln ديال x او كاري بلوس مع موان دوفيان موان 2 ln x. هنا ما نقدرش نسامبليفي، غادي نوقف هنايا. داكوغ. تري بيان. نزيدو دوطخ اكزومبل. كل ما زلنا في لي زيكزومبل كل ما الامور غادي تكون مفهومه اكثر. اف لي اكس ممكن تعطاني كوم سا ln دو اكس بلس 1 فوالا على هاد الشكل هذا. هنا اف بريم دو اكس ايكال، عندنا قاعده شنو تتقول؟ ln ديال او افيك او سيت اون فونكسيون. ملي تكون او فونكسيون فيها اكس، لا ديريفي شنو تندير؟ او بريم على او. وتتبقى صحيحه حتى الا كانت عندنا هنا لا فالو ابسولي، يعني حتى الالين ديال لا فالو ابسولي ديال او بريم هذه حتى هي كتعطينا او بريم على او. دونك هادو نعقل قاعده وحده، سواء كانت هنا او ولا لا فالو ابسولي ديما نفس الريزولت. دونك هنا الين او هذه راه هي او. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ الا بغيت ندير غندير هكا، غنجي نكتب بعدا الين ديال اكس بلس 1 لو تو بريم يا بخي هادي او. دونك غندير اكس بلس 1 بريم على اكس بلس 1، وهادي لا ديريف ديالها سي 1 وتحت تبقى اكس بلس 1 سي تيرميني. داكوغ. ناخدو اكزومبل واحد اخر. اف دو اكس ايكال ln دو اكس سور اكس. هادي كتعطى بزاف في لي دوفوار سورفيي. ln اكس سور اكس هادي باغي ندير لها لا ديريفي،
راه عندنا U sur V. دونك شنو غادي ندير؟ نطبقو هاديك القاعدة هضرنا على ديال U sur V. غادي ندير هادي بريم، غادي ندير X بريم فوا كوا؟ فوا دو X موان ln دو X فوا X بريم على هاد الفونكسيون اللي كاينة لتحت أو كاري. اش غتولي عندي F بريم دو X، هادي بريم غتولي 1 sur X فوا X موان هادي واحد في الالان تبقى الان دو اكس تاعت اكس او كاري، من بعد هاد اكس تمشي مع اكس تولي اف بريم دو اكس شنو تتساوي؟ تولي واحد ناقص الان دو اكس سور اكس او كاري. هنا تنوقف تيرميني. هادي كتحطها بزاف في لي دوفوار سيرفيي، عقلو ساهلة تري فاسيل مكاينش مشكل، طبقو غير القاعدة ميلقاوش مشكل. اف دو اكس وناخدو اخر مثال. عندي ln ديال x بلس 1 sur x موان 2، وندير لا ديريفي ديال هادي تاهي نطبقو ليها نفس القاعدة اللي هضرت عليها هنايا. ln ديال شي فونكسيون بريميتيف الديريفي ديالها راه هي u بريم على u. u هنايا راه هي هاد الفونكسيون، دونك شنو غنجي نكتب هنايا؟ f بريم دو x ديريكتومون شنو غنجي نكتب؟ ديريفي ديالي اللي هادي x بلس 1 sur x موان 2 بريم علاش؟ على x بلس 1 sur x موان 2 لو تو او كاري. هادي غتبقى x بلس 1 sur x موان 2 لو تو او كاري. وهادي اللي حسبناها كاين بزاف طرق باش نحسبوها، اما نطبقو لها ديك u على v، اولا نقدرو نستعملو ليها واحد القاعدة اللي تتعرفوها جميعا. ولا كانت شي فونكسيون مكتوبة على الشكل ax زائد b على cx بلس d، الديريفي ديال هادي راه هي ديتيرمينون ا سي، هاد العدد مضروب في اكس نكتبو بهاد الشكل و بي دي بهاد الشكل، داكوغ. فوا لتحت هنا تنديرو هاد الفونكسيون او كاي. هادي قاعدة خاصة غير بلي فونكسيون اللي تيكون على هاد الشكل، هادو راه فونكسيون كنسميها فونكسيون اوموغراف، تتكون بولينوم دو بروميير دوغري على بولينوم دو بروميير دوغري، داكوغ. دونك سواء كنت انا نطبق القاعدة اللي فيها او على في والحساب تشوف شنو يخرج لنا، ولا نقدرو نديريكت هادي من الاحسن نديرو هادي تكون احسن لانه هادي سريعة. دونك شنو تندير؟ فراكسيون لا ديتيرمين الفوق هنا واحد وهنا واحد هما فين هما، وهنا واحد وهنا موان دو هي فين هي، على هاد اللي كاينة في المقام x موان دو لو تو او كاري. ابخي شنو يولي عندنا x بلس 1 على x موان 2. هنا نقدر نفرق هاد لو كاري الفوق والتحت، تولي هنا او كاري وهنا او كاري. والفوق ديتيرمينو كيفاش غادي نحسبو؟ نكتبو بعدا هادي x موان 2 او كاري ياك، واحد في موان 2 هي موان 2 موان واحد في واحد راه هي واحد. دونك شتولي عندي الفوق تولي موان 3، نقدرو نكتبوها ديريكتومون موان 2 موان 0 هي موان 3، غنكتبوها ديريكتومون موان غير باش منضيعوش الوقت. شولي عندي موان 3 على هاد ليكسبرسيون، وهادي على هاد تيبان لي هادي كاينه هنا وكاينه هنا. دونك الا خدينا هاد الكسر وضربناه في المقلوب ديال هذا غادي يمشي مع هذا، نقدرو نشطبو عليه من دابا باش منضيعوش الوقت. شتبقى ليا موان 3 sur x plus 1 le tout au carré et c'est terminé. Voilà chers élèves, donc أهم لي تكنيك اللي ممكن تشوفهم في ديريفي ديال لي فونكسيون كي كونتين ln هانتوما شفتو معايا. Voilà donc maintenant on passe directement voilà شي بروبليم نخدمو. فوالا دونك ان شاء الله غادي ندير الفيديو المقبل غادي يكون فيه واحد البروبليم اللي فيه الالان وفيه مجموعه ديال لي كيسيون لي بروبليم اللي تيتحط بحالو بزاف سوا في لي دوفوار سورفيي وحتى في ليكزامان ناسيونال. دونك ميرسي انفينيمون شيرز élèves et je vous donne rendez-vous la prochaine fois ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.